السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا باتم الصحة والعافيه، مهنيين مرتاحين. وكما نقول دائما الصحة هي كلش. يعني كيما راكم تشوفوا راني بديتها لكم بالمسكوتشو تاع العشيه. هاد المسكوتشو صدقوني البنات درتها في المقله، جاتني بزاف بزاف هايلة. عجزت نفتح ال four في هذيك السخانه، راهي سخانه ماهيش normale كامل، سخانه غير عادية. تعرفوا كون نشعل ال four في هاد السخانه نموت. Alors قلت ولا غير نديرها في المقله، جاتني ما شاء الله واحد الطراوه ما عندي ما نقول لكم. المرة الجاية ان شاء الله رايحة نشاركها معكم. ودرتها غير بزوج بيضات، زوج بيضات ونص كاس تاع زيت ونص كاس تاع حليب ونص كاس تاع سكر. ومن بعد قلت لا غير نشارك معكم هاد الوصفة تاع الروز، وصفه يعني ما فيها والو، خفيفة ظريفة. Bon، حطيت شوية مارغرين مع شوية زيت، حطيت نص بصله برك مرحيه، ودرت شوية توابل، درت كركم، درت زنجبيل، ودرت فلفل كحل. هادو هما اللي درتهم في الرز. ومن بعد راني عفوا درت شوية كمون ورميت نص عود تاع قرفه، نص عود تاع قرفه. حتى الحميصه عجزت نجبدها من ال congélateur ونغليها، ما حبيتش ندير الحميصه. شوفوا البنات هاد المارغرين شفتهم كامل يشرو فيها، يعني صراحة طيبوا بها كامل الكاطو تاع العيد. قلت علاه انا ثاني ما نجربهاش، شريتها قلت والله غير نجربها ونشوف. Bon، هنا عندي غير شوية تاع viande hachée، درت له شوية برك تاع كزبر وشوية تاع معدنوس. ما حبيتش نزيد ندير فلفل كحل parce que درتو في la sauce تاع الروز وانا ما نحبش نكثر منه بزاف. بالنسبة للروز تاني هذا اول مرة نستعمله، هذا مكتوب بسماتي سيلا، اول مرة نشريه. هذا اللي راكم تشوفوا فيه رطل 500 غرام يدير 17000، 500 غرام يدير 17000. قلت نشريه ونجربه. Bon، درت هذوك الكويرات تاع ال viande hachée، حطيتهم يطيبوا شوية. ومن بعد الروز كنت غليته في شوية نتاع ملح وكركم وزعفران، شوية ملح كركم وزعفران باش يتبدل شوية اللون تاعو، يمدلنا شوية la couleur. باش نقول لكم بنات جات خفيفة ظريفة. شوف نشفت la sauce راه حبه بحبه وبنا ما عندي ما نقول لكم. والحبات تاع ال viande hachée جاو طريين ما شاء الله. هكذا رانا فريناها. وقبل ما نخليكم البنات حبيت برك نبلغكم باللي كاين اللي راهم مهتمين باللغة الانجليزية، راهي كاين واحد الاستاذة في 1044 رايحة تبدا غدوه ان شاء الله تسجيلات تاع دروس الدعم في اللغة الانجليزية. هاد الاستاذة راهي تقري في الغربة في ال museum تاع معمر بالربيع، وراهي راح تبدا تسجيلات غدا ان شاء الله. اللي مهتمة تراسلني ان شاء الله. وتعيشوا البنات، ما تنسوش ديروا لي j'aime. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.